تعالى أقولك النهاردة لو عاوزة تعملي مخلي للمحلات بتاعة الترش وعربيات الفول واللي دايما كده في رمضان بيجيبوه ويبقى الكيس غالي جدا وحاطين فيه كام بتنجانية. النهاردة هنعمله مع بعض. طريقة سهلة جدا وبسيطة جدا، والرمضان هتشيليه وسنة كاملة كمان هتخزنيه. الله بجد على الجمال، السر بقى والدقة والطعم والشكل، كل ده النهاردة هتعرفيه. تعالي الأول بس نبدأ بسم الله ونصلي على رسول الله ونشوف هنعمل ايه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حاجة نقي البتنجانية تكون صغيرة وتكون بتلمع كده وما يكونش فيها حاجة خشنة ولا خدش ولا أي حاجة، وتكون خفيفة كده طازة زي ما انتوا شايفين كده فرش. غسلناه وبقشره كده، وهنبتدي مية مغلية وهنبتدي ان احنا نحطه فيها. هنسيبه في حدود 5 دقايق. تمام. عاوزه اقولك ان احنا مره عملناه من غير ما نسلقه، غلينا الميه وحطيناه فيه ونقعناه. مره انا عن نفسي عملته كان حلو، ومره تانية لقيته باظ مني. ايه السر؟ وسالت بقى المحل والكلام من ده، عرفت بقى. قال لي ان في بتنجان بيبقى بشاير ما بياخدش غلوه وبتحطيه في الميه المغليه بس وبيبقى حلو، وفي بتنجان بيبقى لازم ياخد سوا. طب وبعدين هنعرف ازاي؟ قال لي ريحي نفسك وتغليه بس مجرد 5 دقايق هينجح معاك ويبقى زي الفل. وده اللي احنا بنعمله علشان ما تبقاش مرة يطلع حلو ومرة ما يطلعش حلو. يبقى عرفنا اول حاجة نعمل ايه، هنغليه لمدة 5 دقايق او لحد لما تحس ان هو ما بقاش مجلد كده وتنغذيه بضفرك كده تلاقيه طري معاك، بس اوعي تسويه قوي. هو تقريبا مدة 5 دقايق وبقشره. تمام. بعد 5 دقايق كده هنبتدي ان احنا نشيله. ده على فكرة البتنجان اللي بيتعمل في المحلات يا جماعة وبيخزنوه لرمضان وسنة كاملة. وهقولك برضو لو حابة تاكليه في نفس اليوم هتعملي ايه، حابة تشيليه رمضان هتعملي ايه. طب المية دي هنسيبها تبرد ومش هنرميها، احنا هنا كمان سلقنا معاه بنجراية على فكرة. تمام. طب تعالوا بقى نسيبه يبرد كده لحد ما يبرد، علشان احنا عاوزين نقشره مش نقطعه كده بالسكينة. طبعا البتنجان ده هيتعمل مقفول، ده بتنجان يا جماعة غير اللي احنا بنخلله وبنحشيه توم والكلام من ده. طيب معانا ايه بقى؟ معانا كام فص توم، قرن فلفل كده بس مش حامي، حبة حامي حط. ومعانا البنجراية اللي احنا سلقناها، ومعانا كام ورقة كرفس كده. تقدري تستغني عن الكرفس علشان في ناس مش بتلاقيه، بس على فكرة بيديله ريحة وطعم حلو قوي. هنبتدي نقطع التوم مع الفلفل كده مكعبات مع البنجراية دي. تمام كده. طيب زي ما قلتلك ده اللي انت تقدري بقى تشيليه رمضان. طيب تعالوا بقى كده نبتدي نشيل العنقود ده اهو ونقشره كده بالراحه، اوعي تقطعيه بالسكينه، يعني قشريه بايدك. هتقولي ايه الفرق؟ لو انت قطعتيها بالسكينه البتنجانيه هتشرب منك ميه، تيجي تاكليها تحسيها مليانه ميه كده وبتتعسر. لا، علشان كده برضو قلتلك ما تسلقهوش قوي، نبتدي نقشر البتنجانيه كده. دي افضل طريقه، علشان زي ما قلت لكم احنا مره عملناه يا دوب غلينا ميه ونقعنا البتنجان فيه كان مره زي الفل، ومره تانية لقيته استغفر الله العظيم ما استواش وخد وقت طويل قوي. فطبعا عرفت ان هو لازم البتنجان يكون بشاير وطري لوبيا. طب لو البتنجان مش طري لوبيا هنعمل ايه؟ لا خلينا بقى في الطريقه دي اضمن. خلاص. طيب زي ما انتوا شايفين كده، واهم حاجه زي ما قلت لك البتنجانيه ما تكونش كبيره، بتنجان صغير. ده اللي احنا بنشتريه يا جماعه البتنجانيه. اصلا البتنجان بيبقى غالي جدا في رمضان، وكاننا معلش بقى يعني كاننا بنتوحم عليه اصلا. يجي نجيب كيس الترش كده يحط لنا 2 وبالعافيه. طيب الميه بقى اللي احنا سلقنا فيها البتنجان مع البنجر اهي، هنحط فيها ايه؟ هنحط فيها 3 معالق كبار ملح، معلقه سكر، معلقه خل. طب دلوقتي المحل بيبقى المية لونها احمر، وده اللي عرفته بقى ان انت بتحطي ايه، لون اللي هو الطعام، لون طعام يا جماعة، اللي هو الجل اللي احنا بنحطه في الفواكه المجففة وفي الحاجات دي كلها. ده مصرح بيه، هنحط نقطة واحدة بس. عرفتوا بقى ايه السر؟ اللي هو بيبقى المية بتاعت الترش لونها اللون ده، لون طعام، موجود عند العطار، موجود عند خامات الحلواني. طب لو انت حابه تاكلي البتنجان كده، حبيتي تعمليه في رمضان او مثلا مستربعه عليه، عاوزه تعمليه النهارده وتاكليه، عامله عزومه عاوزه تحطي كده سلطانيه زي دي كده على السفره ويقولوا عليكي يا قروبه، طب هتعملي اللي انا عملته ده. هتجيبي بقى الحاجات دي وتحطيها كده في السلطانيه. تمام. وتحطي التوم والفلفل اللي احنا قطعناه والكرفس، وتغطيه كده وتسيبيه لمده ساعتين.
وتقدري تاكلي منه. بس هنعمل ايه؟ هقولك دلوقتي. هتجيبي بقى البتنجانية كده وتشقيها نصين، تمام؟ ده لو انت مش صربعة عليه. طب مش صربعة عليه، وكمان ده هتزوديه سن التسوية، يبقى طري شوية، تخلي السوا بتاعه معقول، السوا بتاعه عادي. طب لو انت بقى هتشيليه رمضان او هتخزنيه، هتعملي ايه بقى؟ تعالي هتجيبي برطمان، وخدي بقى فكرة كده، حاجة كده يعني، خديها في جميع أنواع المخللات. لو عاوزة أي مخلل في الدنيا، خيار، ترشي، بتاع ده، جزر، لفت، زيتون، عاوزاه يعيش معاكي، حطيه في برطمانات صغيرة، بحيث ان انتي البرطمان اللي هتفتحيه يخلص على طول كده، يفضل يعيش معاكي. لكن البرطمان لما بتفتحيه ريحته بتغير وبيريم والكلام من ده. عاوزاه يعيش معاكي، حطي يا ستي في برطمانات صغيرة كده، زي محلات الترشي برضه. انت نفسك لما بتجيبي مخلل من عند المحل الترشي، بعد يومين بتلاقيه ريم. ليه؟ لان هو بيبيع منه. لكن المحل لو جبت منه برطمان مقفول، يقدر يعيش عندك بالشهرين. خلاص، خدي دي قاعدة بقى كده. هاتي برطمانات صغيرة، بدل ما تعزقي برطمان كبير، لا، برطمانات صغيرة، وما تفتحيش البرطمان، ولو فتحتيه يبقى خلاص تستخدميه وتحطيه في التلاجة. خلاص كده. طيب ودي كده خلاص. ده لو انت هتخليه يعيش معاكي وتسيبيه بره التلاجة عادي. جربوه هيعجبكم قوي بالطريقة دي، زي ما قلتلك كده. تحفة وجميل. وحطي لايك للفيديو، انتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.